الوجود الغريب نحن ما عدنا قادرين نحمله، بدهم يحملونا اياه غصبا عنا فلتكن، بس يخلونا ندافع عن حالنا. بيتهمونا انعزالية، بيتهمونا انه عم نتعامل مع اسرائيل واسرائيل عم تبعث لنا دبابات، مدري مين عم بعدهم، بيجوني بعدوهم كل يوم، صاروا 60 65، ما بعرف كيف بعدوهم يعني. هالوجود هيدا بيقدروا يتهمونا بيلي بدهم، انما ما بقى حدا بهالايام يقدر يفرض علينا اي شيء، ونحن منا مستعدين بقى نقبل فرض من قبل ايا كان اي شيء علينا. الفرق يمكن بين المقاومة اللبنانية والحكم اللبناني المرت يلي موجود عندنا اليوم، نحن في واقع عم نرفضه وبدنا نغيره وبدنا نخلق الواقع يلي نحن بدنا اياه، بينما الحكم المرت مع كل هالمرتين يلي عم بألفوا هالحكم هيدا شايفين انه هالواقع موجود ونحن منا قادرين نعمل شيء لنقاومه. الفرق بيننا وبينهم هيدا هو، يمكن يكونوا لبنانيين أكثر منا، بس يمكن يكونوا ضعيفي الإيمان، ما عندهم القدرة أو ما عندهم الثقة بنفسهم إنه إذا انوجدوا ممكن يغيروا شيء على الأرض. نحن بدون شرعيتنا، على الأقل الشرعية يلي حبر على ورق، بدون ما يكون معنا هالشرعية بين إيدينا، مع الشرعية الحقيقية على الأرض، هيدي الشرعية اللي عم بتخلينا نتصرف، هيدي الشرعية اللي عم بتخلينا ننطلق منها ليكون طموحاتنا على قد التضحيات اللي حطيناهم. ويا اخوان كونوا اكيدين مهما كانت الصعوبات وقد ما كان الضغط علينا وقد ما كانت التضحيات اللي بدنا نحطها، عنا نظرة للبنان مستعدين نعملها ورح نعملها مهما كلف الامر ومهما كانت هالتضحيات ليعيش لبنان يلي نحن بدنا اياه. وينك يا هالواقف عراس الايام، خبرنا شو.